بسم الله الرحمن الرحيم. القرية الثالثة. هاي مقرات عصابات بشار الخنزير ومن والاه. اللهم لك الحمد. المقر الثالث والقرية الثالثة الاشتباكات إصابتين ولله الحمد بفضل الله. ترى بالمواريد، ها؟ بالمواريد والله بالمواريد. هاي شوف القيادة العامة للجيش والقوات المسلحة، الفرقة الأولى 157 ميج، الكتيبة تم دعسها دعس. يلا هاي بدلاتك، هاي ضباطك، هاي ضباطك يا أسد الكلب، هاي مناوباتك. وعلى الله، احنا السوريين ان الله، ان الله، ان الله، احنا السوريين والله ان الله، ان شاء الله الله سبحانه وتعالى ينصرنا باشياء، طلقات، بطلقات باذن الله، والله بطلقات، بطلقات، ولله المشتكى، بس لله المشتكى. من تخوم البيكيكي الخنازير على سواتر البيكيكي، فزعة ابناء العشائر. ابشروا يا اهالي دير الزور، ابشروا ولله الحمد. هاي مقرات النظام، وهاي غنايم النظام. الله اكبر. وهاي النظام، وهاي كوسة النظام، هاي جعبتوا حياة طفلتكم، وهاي ابطال. الله اكبر واسود، والحمد لله. نفق نفق رب العالمين. خليك على النفق، فاضي فاضي، خليك. يلا لم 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 كل شيء على السريع، لم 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 شلون يطلع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حررناها ولا ما حررناها؟ حررناها. يسقط الاسد ولا ما يسقط؟ يسقط. يسقط البيكيكي ولا ما تسقط؟ يسقط يسقط يسقط. اسمع اسمع، نعيد عن الجد بني امية. نهدي. وينك؟ احنا اسمع، احنا ابناء العشائر. خليك معي.